انا فاش شفت الفيديو ديال هذاك الميكروب اللي شاد الدري الصغير وبارك تيبوس فيه، وانا قسما بالله العظيم اني شفت الفيديو الحقيقي نضرني قلبي. بغيت نعرف انا هاد السيد واش مسطي ولا بعقله ولا ما فهمتش. هاد السيد دابا خاصو الحبس، الغراق المبين، باش وراه حق كل الوليدات ولاو تيتغتصبوا ولا اختطاف واغتصاب ولا دابا. ولكن هذيك مولات اللي كانت شاده الكاميرا كانت حتى هي خاصها تسجل فيديو، تنوض تشنق فيه ويجيو البوليس، ما تطلقش منه، ما تطلقش منه. تيجيو البوليس اللي كاينين في البحر. عاد غادي بغيت نقول لهاد الكلب، هاد حاشاكم كلب، هذاك ماشي انسان اللي شاد وليد صغيور. انا تنطالب بالسلطات هاد السيد بانها خاصو اقصى العقوبات. شنو هما اقصى العقوبات؟ اقصى العقوبات باش يكون عبره. عافاكم الموات، عافاكم بقاو تحضيو ولادكم، الله يرحم لكم الوالدين، بقاو تحضيو ولادكم. راه الثقة ما بقاتش. هو منين دابا مؤطر في مخيم ولا في جمعية ولا ما عرفت شنو هادشي، ولا يشد ولد خاشي تحت منه وسير يبوس فيه في البحر en public والناس تشوف، راه ما يمكنش. راه خاص هذا يتربى، خاصو يتربى، خاص مدلكه ديال العصا بعدا مزيان يتدلك. عاد خاصو اقصى العقوبات باش يتعلم في دولة اسلاميه، دولة حق وقانون، دولة فيها امير المؤمنين، فيها ملك قدو قداش، باش يجي هو وسط البحر يبوس في دريري صغير باقي قاصر، طفل قاصر وما مربيش. يعني هذا خاصو اقصى العقوبات. انا تنطالب باقصى العقوبات لهذا المسخ، هاد الشماته، هاد السيد اللي خاصو بزاف ديال les mamans يخافوا على وليداتهم، حيت سمحوا لي ما بقاتش تيق. انا من هذا الفيديو ما بقيتش نتيق في الوليدات يمشيو للمخيم ولا يمشيو. هذا دابا خسر صوره الناس اخرين اللي هما متقي الله وتعرفوا بينهم وبين الله، خسرها ليهم. فهمتوا اخوتي؟